اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الحمد لله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. كشف الدجى بجماله حسنت جميع عليه وآله. ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم عليك جشمنا الوسيلة تمنى مغفر يا جنتي بشرتي صلى ترشد أمر القبر وشمعي ومر مغفر اللهم جارية شبك الفرمان أمر الحرم أمر الزندم الذليل بنينا الله. ربنا هب لنا من أزواجنا ذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الأمر يولد الملك وليس فرد يفرس الله. برلد الرد والهولا الله آمين. اور کسی مرافات بلا مصیبت حفاظت فرماؤ. اے اللہ تعالی دین و دنیا رے اجلا بنائی دو اللہ. اللہ برد قصوریات اور حرم ابر بچن پر ازمائش فلینا اللہ. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الأمر والفرمان أمر توبة النسوء شبكه الفرمان أمر خدمة الغلام التوار واستقبال أيضا الفرمان. الله يدعك كاملا النسي فرمان خصوصا بكتي الأسك انتظام توار واستقبال أيضا الفرمان. الله يعلم وتر تمام ميت الرور الخشر ذي بنيد الله. خصوصا رب العالمين بشر والطيار النظر فرمان الله. جينا الإنسان النفرمانيات يحفظت فرمان الله. أمر تمام مشكلات آسان بنيد الله. أي الله يا أرحم الراحمين والغلام الله أمره مطمئن بنيد الله آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين.